Jamais jamais. شريف la JSK مقر. واش دخلك الشين؟ دخلت الشمض هذه la vie نتينا la personnalité ما لا خلاص كي كزان كي دا شي c'est bien depuis le début saison الله يسهل عليك فهمت. C'est غير les conseils ما عندي ما نقول، surtout نتوما هذو الشروق عدونا، هذو المعزوز عطيتو له باش يكسر شبيبه. ما نهضرش معاكم ça va، نتوما منحرفين اشخاص نتوما هكا. شريف من الله يسهل عليكم. Jamais jamais. شريف la JSK مقر. واش دخلك الشين؟ دخلت الشمض هذه la vie نتينا la personnalité ما لا خلاص كي كزان كي دا شي c'est bien depuis le début saison الله يسهل عليك فهمت. C'est غير les conseils ما عندي ما نقول، surtout نتوما هذو الشروق عدونا، هذو المعزوز عطيتو له باش يكسر شبيبه. ما نهضرش معاكم ça va، نتوما منحرفين اشخاص نتوما هكا. شريف من الله يسهل عليكم.